السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الثانية بكالوريا علوم اقتصادية وكذلك تقنية التدبير المحاسباتي. اليوم إن شاء الله تعالى au niveau ديال l'économie générale on va voir le chapitre 1 le marché. Alors أول حاجة غادي نبداو بها هي la définition du marché. Donc شنو هو المارشي؟ Donc le marché est le lieu réel ou fictif، يعني يقدر يكون واحد المكان يعني حقيقي أو وهمي. مثلا réel par exemple comme un supermarché par exemple، effectif مثلا بحال un site internet dans lequel on effectue des opérations d'achat et de vente. donc هنا كنتكلموا على lieu يقدر يكون réel ou fictif. où s'effectuent les échanges، يعني اللي فيه كيتجراو هذوك المبادلات التجارية، c'est-à-dire où se rencontrent l'offre et la demande qui s'ajustent à un certain prix. يعني واحد المكان حقيقي أو وهمي اللي كيتلاقى فيه العرض والطلب في المقابل ديال واحد لو بري bien en contrepartie d'un prix. les composantes du marché، يعني شنو هما المكونات ديال لو مارشي. الوغ مناش كيتكون لو مارشي؟ دوك لو مارشي فيه ثلاث مكونات اساسيه اللي هما لوفر او العرض. l'offre c'est la quantité que les vendeurs sont disposés à céder à un prix déterminé. يعني العرض هو واحد الكميه من السلع او الخدمات اللي البائعين كيعرضوها في لو مارشي في مقابل ديال واحد السعر، اما لا دوموند او الطلب هو واحد الكميه، سي لا كونتيتي دو بيان او سيرفيس que les consommateurs sont prêts à acquérir à un certain prix en fonction de leurs revenus. يعني هو واحد الكميه ديال السلع او الخدمات اللي مستعدين لي كونسوماتور انهم ياخذوها بالمقابل ديال واحد الثمن. وهذا كيكون يعني هاد لا دوموند هادي كتكون اون فونكسيون دي ريفوني دو كونسوماتور، يعني على حساب القدره الشرائيه ديال لي كونسوماتور او على حساب الدخل ديال لي كونسوماتور. يعني قد ما تزاد الدخل ديال لي كونسوماتور قد ما كتزاد لا كونسوماسيون ديالهم ديال الطلب ديالهم على واحد السلع. عندنا troisième composante اللي هي لو بري. ولو بري هو الكونتيتي دونيتي مونيتير، يعني الكميه ديال النقود ديال الوحدات النقديه que l'on doit donner ou que l'on peut recevoir. donc on donne هاد les unités monétaires إلا كنا غادي نشريو par exemple si on veut acquérir un certain يعني bien un certain nombre de biens ou services ou que l'on peut recevoir إلا كنا حنا كنبيعو هادوك les biens et services. donc on reçoit des unités monétaires, on reçoit de l'argent. donc le prix c'est la contrepartie des biens et services sur un marché. donc هادو les trois composantes du marché. عندنا l'offre, la demande et le prix. دابا غنشوفوا la loi de l'offre et la demande او قانون العرض والطلب. قانون العرض والطلب اللي غنشوفوه من خلال هاد المبيان هذا. donc ici on a le prix et ici on a la quantité. لاحظتوا معايا الداله ديال la demande elle est décroissante par rapport au prix. يعني إلا نزل لو بري لا كونتيتي دوموندي كترتفع، وإلا ارتفع لو بري لا كونتيتي دوموندي كتنخفض. donc il y a une relation inverse entre le prix et la quantité demandée. et l'offre, quant à l'offre, donc l'offre il augmente lorsque le prix augmente. ملي كيرتفع لو بري الشركات كيبغيو يربحوا بزاف وبالتالي كيعرضوا بزاف السلع في السوق. donc lorsque la demande dépasse l'offre le prix augmente et lorsque l'offre dépasse la demande le prix diminue. ولكن هذا القانون ديال العرض والطلب ماشي دائما صالح، يعني كاين دي اكسبسيون، كاين بعض الحالات اللي ما كيبقاش خدام فيها هذا القانون ديال العرض والطلب. شنو هما هاد الحالات؟ في الحالات ديال لانترفونسيون دو ليتا، يعني ملي كتدخل الدوله في الاقتصاد. مثلا بالنسبه للمواد الاساسيه ما يمكنش لي زونتربريز يرفعوا الثمن بشكل كبير، لان هذا الشيء كيضر بالقدره الشرائيه ديال المواطنين، لان كيكون عندهم طلب كبير على ديك السلع.
وبالتالي باش تحافظ على الاستقرار، الدوله باش تحافظ على الاستقرار كتدخل دونك لي بري دي برودوي باغ اكزومبل دو بروميير نيسيسيتي، خصوصا لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، يعني بحال السكر بحال الزيت ايتترا. يعني واخا يرتفع الطلب لي بري كيبقاو هما. وعندنا لا سيميتري ديال لانفورماسيون، دائما لو كونسوماتور عنده كيربط ديما واحد العلاقه ما بين الجوده وما بين لو بري. الا كان البري نازل يعني يعني الا كان البري نازل خاص يكون الطلب كثير، ولكن كاين بعض يعني لي كونسوماتور اللي كيربطوا يعني الهبوط ديال الاثمنه بنقصان او بتراجع ديال الجوده، وبالتالي لا دوموند ما كتستجبش لهذيك لا ديمينيسيون ديال لي بري. عندنا اوسي ليفي فيبلن كيقول لك بلوس ان برودوي اي شير بلوس الي دوموندي. هنا كنتكلموا على السنوبيزم. كاين بعض النوع تاع البشر اللي كيبغي يتميز على لي زوتر كونسوماتور. شحال ما وصل الثمن ديال واحد السلعه، خصوصا لي بري لي عفوا لي بيان دو لوكس، يعني خصوصا دوك لي برودوي اللي كيكونوا ثمينه او السلع الثمينه، كل ما كبر الثمن ديالها او ارتفع الثمن ديالها عاد هما كيبغيو يشريوها. وعندنا لي في جيفن كيقول لك لورسكو لو بري اوغمونت لا دوموند اوغمونت. كاين بعض النوع ديال السلع شحال ما بغى يوصل لو بري ديالها لا دوموند كتبقى ثابته، يعني ما كتاثرش لا دوموند بالثمن او بارتفاع ديال الثمن هي هذيك السلعه. لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي باغ اكزومبل. صافي دونك هذا هو الملخص ديال هاد لا بروميير بارتي ديال لو مارشي. غنشوفوا ان شاء الله تعالى في لا دوزيام فيديو غنشوفوا لي مارشي او بيان لي تيب دو مارشي سولون لوبجي. دونك الى عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تبارطاجيوها افيك فوز امي باش يستافد اكبر عدد من التلاميذ. اللي ما اشتركش يشترك معنا في القناه باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. نتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.